السلام عليكم. اليوم غنكملوا la série ديالنا ديال ال deep learning. اليوم غنهضروا على واحد الحاجة اللي مهمة بزاف في ال domaine ديال ال supervised learning، اللي هي ال CNN، ال convolutional neural network، ولا les réseaux de neurones convolutifs. هاد les réseaux de neurones convolutifs نقدروا نقولوا هما القلب ديال ال deep learning. كنستخدموا في l'image، كنستخدموا في l'audio، خصوصا كنستخدموا في l'image. هنا غنهضر على les réseaux de neurones convolutifs 2D، مع كاين 2D وكاين 1D، d'accord؟ Alors نهضروا على شوية l'histoire. هاد ال CNN اول مره، 2D عفوا، اول مره خدموا بهم كانت في 89. واحد السيد فرنساوي سميتو Yann LeCun هو اللي اول واحد خدم هاد ال CNN وصافي. من بعد هذاك الشيء، OK، هما كاينين. من بعد داك الشيء stagna، حقاش هاد les réseaux neurones convolutifs كيخاصهم واحد puissance calcul كبيره، ياك؟ صافي، الناس شافوا داك الشيء، قالوا لي هاد الشيء راه ما خدامش، كيخاصها واحد ال computations heavy، du coup واحد les ressources في les PC. ما هذيك الساعة ما كاينش les cartes graphiques، OK؟ صافي، هذاك الشيء بقى مستاغني حتى ل 2012، 2013، 2012 بالضبط. بداو كيديروا واحد les compétitions ديال la reconnaissance d'images. هنا فين عاوتاني جا واحد الصاد سميتو اليكس، غتكون كتسمع AlexNet على سميتو. هنا مقيد هذاك اول réseau neurones استخدم في 89، استخدم يعني LeCun، سماه LeNet. انا قلت والله اعلم le، حقاش هو سميتو LeCun و Net جاية من network، سميتو LeNet 5. ومن بعد على هاد الشكل غتبقى تسمع بزاف AlexNet، GoogLeNet، الى اخره. OK، 2012 هنا بينوا واحد ال super power. هذيك الساعة 2012 كانت les cartes graphiques GPU ديال Nvidia، هذاك RTX. المهم هنا فين قلنا هادشي يخدم مزيان. donc من هنا ديال بصح فين غيبدا ال recherche، غيبداو الشركات الكبار في ال recherche، خصوصا جوجل وفيسبوك والشكيله. Bon، اليوم غنهضروا، ما غنديروش، غنديرو شوية ديال les équations ضروري، ما غنديروش بزاف ديال ال equations. غنهضروا plutôt على ال concept، و les équations غيكونوا في الحصة الجايه. TP، غنديرو TP، غتخرج من هنا فاهم ال plan. Alors شنو هما les tâches ديال les CNN؟ Les tâches عندنا classification. مثلا غنكون انا مثلا عندي شي درون، ياك؟ غادا وهي غادا تكلاسيفي لتحت شنو كاين، مثلا واش كاين عندي تراب، واش كاين داك كاميو، واش دبابه، واش دبابة ديال العدو ديالي، بما ان في ال contexte ديال الحرب في العالم والى اخره. يعني هي كتقسم لك الاجزاء، كتقسم لك ال cluster، ياك؟ انا classification. من بعد عندنا détection d'objets، غتقول لك هذا مثلا واش كلب ولا مش، غتقول لك واش هذا شجرة ولا شنو هو، الى اخره. من بعد عندنا ال segmentation، وهذا الشيء نشوفوه في التصاور. ال segmentation انا نوريك فحالاش كتشبه ال segmentation. نشيري ال screen ديالي. ماشي. In autonomous vehicles. وال segmentation غنلقاو بزاف في دوك les voitures autonomes. هنا غنشوفو واحد l'exemple، غنشيري screen ديالي. أو. Software, deep neural networks are often trained to detect an object using a bounding and drivable space. كل حاجة كيعطيها couleur، ياك؟ دابا هنا. ما عرفتش من طوموبيله خدامين، mais قال لك شي voiture autonome غالبا غتكون تسلا، حقاش تسلا كتخدم واحد les cartes graphiques ديال Nvidia. In green. Alors هذه هي ال segmentation، الشارع كيعطيه الخضر، الطوموبيلات كيعطيهم الزرق، الراجلين كيعطيهم هي نوع من انواع ديال ال classification، الراجلين كيعطيهم الاحمر الى اخره. هذه هي ال segmentation. ال segmentation فيها جوج انواع. هذه عاوتاني ال segmentation راه ماده، انا قريت ال segmentation راه مادة دراسه، غنهضروا عليها من بعد، d'accord. Alors غنستوبي ال sharing ديال ال screen ديالي. شحال ما درت فيديو ديك هادشي كيجيني weird شويه. هنا كنظن اننا بالينا المجمل ديال شنو هو un réseau de neurones. دابا من بعد غنهضروا كيفاش مناش مكون هاد ال réseau de neurones، d'accord. عاوتاني غنجي هنا. Un réseau de neurones، دابا هنا انا كندير غير introduction zéro، d'accord. من بعد غنهضروا على هذا الشيء بال détail الممل، d'accord. Un réseau de neurones convolutif فيه عندك la couche ديال ال convolution، d'accord، ال couche ديال ال pooling. عقل معايا على كل حاجة وكل حاجة غنديطايو، وال couche ديال ال fully connected. عقل معايا على هاد الثلاثه. CNN شنو فيه؟ Un réseau neuronal convolutif، عندنا فيه ال convolution، ال convolution ديال les images، هذا راه عقلتي عليه. ال pooling هذا كينقص ليا ال dimensionnalité ديال l'image، يعني la dimension. وال fully connected، ال fully connected تما فين كتكون عندي ال décision، d'accord. المهم الا سولك مثلا كنتي في شي entretien وقال لك شنو الفرق بين ال DNN وال CNN، غتقول ال CNN مثلا plus intelligent على ال DNN. هذه اول حاجة. ال CNN كيخدم واحد الطريقة ديال فيه ال feature extraction اذكى، d'accord. ال CNN ما كيرتبطش بال position ديال les objets في l'image، يعني واخا l'image، واخا شي حاجة مثلا هذاك الشيء اللي كنقلبوا عليه يكون كيتحرك في l'image غيعرفو. Par contre ال DNN لا، ال DNN كسول غا كيحفظ، ما عندوش حتى شوية ديال الفهم. ال CNN كيفهم اكثر، يعني مثلا ال décision ديالو ما غتكونش مرتبطة والله يجعل هذاك الحاجة تكون كتحرك في السماء هو غيشوفها غيعرف. ال DNN ما خدامش لهاد الشيء. واحد الحاجة مهمة سميتها ال weight sharing. هاد ال weight sharing خاصها حصة واحدة اخرى باش نهضروا عليها. المهم تعقل على ال weight sharing، هذه واحد ال notion مهمة. وال réduction ديال les paramètres، ال CNN ما فيهش بزاف ديال les paramètres، هادشي اللي كاين. Parmi les CNN، les architectures اللي معروفين عندنا VGG 16، هذه حتى هي غنهضروا عليها، ما تخاف ما والو، من بعد غتفهم هادشي كامل بال détail، غنديطايو هاد VGG 16، كلشي غيكون مزيان ان شاء الله. عندنا مثلا InceptionNet، عندنا les ResNet، عندنا les WaveNet، كاين بزاف des architectures. المهم اليوم هذه كانت حصة غير مقدمه، راه دابا غنسجل ال partie الثانية، زعما غير مقدمه شنو هما ال CNN، فاش كنخدموهم، لاش كيصلاحوا وصافي. ومن بعد دابا غنهضروا على ال technicalities، بلا ما ندخلوا بزاف في les équations، حتى الحصة الجاية ندخلوا في les équations. المهم انا دابا غنسجل ديك ال partie فين غنهضروا في ال partie scientifique.